مع جماعة الله ويشد لكم في وليداتكم. انا مقهوره من جهة خوتي قهروني. مرحبا خديجه، بشوية عليك ونسمعوك ان شاء الله ويجاوبك الدكتور. تفضلي لاله. شكون اللي قهروك لاله؟ خوتك؟ خوتي جوج. مالهم؟ ديال با ما بغاوش يعطيوني منه. شنو ما بغاوش يعطيك؟ ورث ديال باك، حقك. حقنا ديال با هنا بلاد. شنو خلى باك لاله؟ خلى الدار وخلى المساحة دايرة بها. هادشي في الباديه؟ لا، في حد كورت، في village ديال حد كورت. بلاد جماعه، ماشي بلاد سلاليه، ولكن با شاري با تما وساكن، راه مده 50 عام ولا اكثر هو ساكن. ودابا شكون اللي كيستغل هذيك الدار وداك المساحة؟ بقى امي، وملي مات با في 19، في 2019، وما بغيناش نفرقوا، قلنا خلي امي عايشه فيها ونتجمعوا فيها. مزيان، اييه. جا خويا قال لي سنيلي عن بني، قلت له انا ما نسنيلكش اخويا، نفرقوا داك الاتساع اللي برا وخلي الدار اللي جا معانا كنا نسكنوا فيها. قال لك لا. وشنو قال لك سنيلي؟ شنو تسنيلي؟ سنيلي ما عرفتش انا شنو عن سنيلي، عيبني هو برا في البلاد الخاويه. كتعطيه الاذن، الرخصة باش يبني. ما بغيتش انايا، من ما بغيتش حلف عليا هو وخويا واحد اخر، هما جوج اللي بقاو ساكنين تما، ساكنين تما في الدار، ما بغاوش يفرقوا معانا كاع. حنا الورثة راه بينا شي 6 البنات، كاين الفقير وكاين اللي عكاري وكاين اللي دابا هو ناض بنا. درت له انا التعرض، ما بغاش يفرق معايا البلاد الخاويه، ما بغاش يفرق معانا الدار. قلت لهم خرجوا من الدار ونفرقوا، قال لك لا ما نفرقوش، وسيري بغيتي تمشي للمحكمة سيري بغيتي تمشي. انا ما عنديش باش نكون معاه في المحكمة. المحكمة هو دار مشى، ملي ما بغاوش يفتحوا عليا الباب تقلقت، طلعت دعيت واحد الباشا جاري يبلو، درت المعارضة ديالي جاري يبلو، بقاو عليا العائلة الله يهديك ديري التنازل. قلت لهم فرقوا علينا، فرقوا علينا بالغش، جيت ما تنازل ولا داكشي كيما كان صافي. قالوا لي سير المخزن، انا ما نفرقش معاك، ديري القانون. قلت لهم ما كنت اخويا ما درتي القانون، ما نتي بنيتي ودابا ضاله. كاينه المعارضة في سيدي قاسم، كاينه المعارضة في حد كورت، وهو ضاله، وتصاور عندي اللي بغيت نصيفطهم لك في الفيكس. ولكن عيني لاله، عيني بغيت نفهم هاد الارض هادي. ما عندهاش رسم عقاري، ما محفظاش ياك؟ لا ها جماعة. قلتي لها هاد الاراضي جماعية. ايه، ولكن با شاري منهم قديم. فوقاش باك شرا؟ وشرا 50 عام ولا اكثر عايش فيها هو، حنا من وعين يعني هاد الارض هادي في سميت الجماعة، ديال الجماعة. ايه. يعني راه انتم عندكم غير حق الاستغلال، لا لا لا، غير حق الانتفاع. عرفتي شنو حق الاستغلال؟ واخا استغلال كيفاش؟ يعني غير تستغلي. ما دابا ما كنستغلش، دابا هما اللي كيستغلوا. ولكن راه انت ما بغيتيش تستغلي، حيت انت ما ساكناش تما، راه ما يمكنلكش تبيعها لاله. لا ماشي نبيع، واش ما نسكنش، ما ناخذش. الا بغيتي تسكني شكون اللي حيدك تسكني تما؟ انت دخلتي بغيتي تسكني؟ ما بغاش يفرق معايا خويا، ما بغاش. لا فاش يفرق معاك؟ واش انت دابا فين ساكنة؟ دابا انا عاود ساكنة في العروبية، عاد بيوت القزير. بيوت دابا انت الا عطاوك تما فين تسكني، قلتي تما تسكني تما؟ ايه بغيت نسكن تما وما بغاش هو يعطيني خويا، كيقول لي سيري للمحكمة لا بغيتي ديري القانون. قلت له واش انا عندي القانون؟ انت من بنيتي درتي القانون؟ ما درتيش انت القانون. الرخصة ما قال لك انا كاتب لي، قال لك انا ثاني للنايب. بغيت نعرف واش النايب كيتدخل في الوراثة وكيعطي لواحد اخرين لا. بغيت نفهم الله يكثر خيرك. بغيتي تفهمي واش النايب كيعطي الوراثة واحد؟ دابا راه كلكم بحال بحال. كنا ناخذوا تما. اييه لا لا، هذا هو القانون اللي دار سيدنا. وعلاش هو ما بغاش يعطيني؟ ما بغاش يعطيك حيت تعدى عليك. واخويا كندعي الله، والله انا جاية لعندك وعندك املي فيك وفي الله تاخذ لي حقي. دابا انت فين مدينة جالسة؟ انا عا في العروبية ديال حد كورت النيت. في حد كورت، يعني قريبه للارض ديالك اللي كتزرعي عليها. 5 دراهم وكنوصل ليها. عندك التليفون ديال خوك؟ خويا كاينه بنتي، هيا بنتي غتجيب لك التليفون خويا. واخا انا ندوز لك المخرج، عطية التليفون ديالك. شوف اخويا سدعان الباشا، ومشيت عنده ورغبته، قال له تفاهم مع اختك. قال له انا مشيت دير القانون وانا غنجيب الخبير. هذا الباشا ديال حد كورت؟ ايه، حد كورت. ما عندكش التليفون ديالو؟ لا، عند الراجل ديالي والسوق، الراجل ما هوش. عنده التليفون ديال الباشا؟ ايه. وراجلك عنده التليفون ديالو؟ لا. ما عندكش التليفون د راجلك؟ لا، راجلي كاين التليفون. عطيه التليفون للمخرج، عطيه التليفون د راجلك للمخرج. نعيطوا لراجلك يعطينا التليفون ديال الباشا. واخا. نشوفوا الاخ ديالها. دكتور، برايك ان تهامي يقول لها هاك حقك والله يسامح؟ خوها. خوها. ونشوفوا علاش لا. نتمناو. نحاول. نسمعوا. يمكن سي تهامي شنو يمكن غادي يكون عيب شي عيب خديجة. فيها هي، حنا دابا سمعنا لها غير هي. يمكن يقول لنا شي حاجة اخرى تخلعنا، يقول لك راه هي اللي دارت لي وفعلت لي. المهم نديروا محاولة. نعم، اكيد. ونعملوا على الله. خديجة كتكلم بحرقه، كتقول لها على حقها، كلامها الاخ ديالها مبغاش يعطيها حقها، بغات تبني حتى هي. معنا الدولة. عبد الرحيم الاخ ديالها، كي الهاتف يرن. نعم. يلا شوفوا سي تهامي، سميت اختو خديجه. خديجه، نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام وبركاته. سي تهامي، لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، بارك عندك الله. صداع تهامي، فين راك؟ نعم. عندك شوية صداع، بغينا نهضروا معاك. ايه، راني سايق الطوموبيل راني. وحاول توقف تهامي، الله يجازيك بخير مع سي تهامي. نعم، الو. وسي تهامي. سيدي. كي داير؟ كلشي بخير؟ لاباس الحمد لله سيدي، بارك الله. واش تقدر توقف شي شويه؟ تقدر توقف؟ واحد 5 دقائق عاد نوقف، راني ما بديت ندير. ما عندك كي دير؟ نعيط لك دابا 5 دقائق. 5 دقائق ان شاء الله، يلا. يلا واخ. اذا نرجعوا مع سي تهامي، ناخذ اتصال اخر وخلي خديجة معنا على الخط، من بعد غادي نرجعوا للتهامي. سي تهامي، لاباس؟ مرحبا، كي سيدي؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير، في امان الله. الحمد لله، بارك الله فيك، الله يحفظك، بارك الله فيك. قول يا سي تهامي، خديجة كتشكى، كتقول لك عندها واحد الطريف ديال الارض اللي ورثات على باها وما بغيتيش خليها تسكن معاكم، حتى هي تبني دويرتها تما وتجلس معاكم. مرحبا استاذ، انا نشرح لك تفضل. الموضوع من الاول حتى الاخر. تفضل. الو، تسمعني؟ هي كنسمعك اسيدي. واخا دكتور، حنا سيدي كاينه الوالد توفى. اييه، الله يرحمه. الله يرحمه مسكين. عندنا ستة البنات ورثه وثلاثة د الرجال والوالده. الاغلبية هذه اللي عيطات لك على الشكاية مزوجه براس ديالها في السكنة ديالها. خواتها الدوري اخرين كلهم مزوجين مع الرجالة ديالهم في السكنة ديالهم خارج المنطقة اللي حنا فيها دابا. اييه، من حد كرت. من حد كورت خارجي. انا باقي انا والوالدة واحد اختي ارملة في الدار مطلقه. بغيت انا ندير السكنة انا كيما هما دايرين السكنة ديالهم، انا بغيت ندير السكنة ديالي في الدار. قلت لهم اجا خوتي، انا دابا الورثة ضروري. قلت لهم انا عطيوني واحد البليصه فيها 80 متر، تعطيوني ندير هذه وغندير لكم التنازل، ديروا لي التنازل على هاد 80 متر. انا ندير لكم التنازل على هاد الدار ديالنا الورثة اللي مبنيه، وندير لكم التنازل ما نسال لا في الدار المبنية ولا المساحة اللي باقا خاوية. يعني انت تاخذ غير 80 متر فين تبني؟ غير 80 متر مقابل التنازل على الدار والخاوي وكلشي المساحة اللي جاو هما اتفقوا بعضياتهم، قال لك اخويا ما نعطيوكش. علاش؟ ما نعطيكش بحال هكا بدون مبرر، حنا ما نعطيوش. صافي هكاك. ملي انا اضطريت باش ناخذ السكنة ديالي فين ندير سكنه لوليداتي، مشيت عند الناس المسؤولين على الاراضي، الجماعة السلاليه. اللي هي السلطة ديال البلاد والنواب. مشيتي عند النايب ديال الجماعة. النواب، هي النواب والسلطة المحلية اللي كي هو نايب اللجنة النيابيه، رئيس اللجنة النيابيه. المهم انا تعرف هادشي دكتور هادشي. عطاوني واحد المحضر ديالي على هادي غندير السكنة لوليداتي. جيت انا بديت كنبني فيها، ناضوا هما كيقول لك لا سيدي ما تبنيش، وداروا لي التعرض الى اخره وحابسني باش ما نبنيش، باش ما نستغلش ديك البقعة ديالي. اييه. وانا عندي عليها المحضر النيابي ديالي. اييه. وهذا الشيء اللي كاين، وكنقول لهم اودي دابا الا بغيتوا تفرقوا مرحبا. جا واحد السيد راجل اختي اللي هو بحال بانا، ودرنا فيه الكافيه وفرق علينا ذاك المساحة اللي خاوية على الناس اللي باغيين كاملين. حبيا رضاو بديك الفراق ديالو. واحد اليوم ولا 3 ايام ولا واش قال لك لا هذا الفراق ما جانا ما مزيان، ثم سميتو ما هادي ما هادي ما كيخرجوش كاع. دابا خصنا نعوضوا الفراق. قلت لهم شوفوا انا ما كنمنع حتى واحد من شي حاجة. واخا دابا خديجة الا بغات تجي للارض ديالها البلاصة ديالها وتبني ما تمنعوهاش. ما كاينش اللي غيمنعها، راه دوز ليها دابا. ما كاينش اللي يهضر معاها. ولكن هذيك الارض اللي حنا فرقناها وخداتها هي كباقي افراد الورثة الاخرين. رفضوا ذاك القسم اللي قسم علينا السيد حبي، رفضوه كاملين، بمعنى انها بقات راضية بديك البلاصة اللي هي خداتها. واخا عين سولات تهامي واش خدات شي بقعة. وي ما بغيتش هذيك جاتها صغيرة. واخا عين سولوها خديجة. يلا سول. جاتك شي بقعة ارضية قلتي جاتك صغيرة. ماشي هو دابا هاد خويا واخد الراس ومع بركة مع واحد. واخا دابا هو خدا 80 متر وبناها وسكن وليداتو وجلس حدا مو. دابا انتيا قلتي لي انا بغيت نرجع للدار ونرجع لارض با وندير دويره ديالي حتى انا حداهم. دابا انت تما الارض اللي جاتك ما عجباتكش؟ ما عبروش قد. يا سي انت علاش تكوني دابا قد؟ دابا انت قلتي فين بغيتي ديري دارك، راه هاد الارض غير كتنتفعوا، راكم غير منتفعين فيها، غير مستغلين، راه ماشي تتملكوا العقار. ويا خويا اسمح لي، ايه ولكن المساحة كاينه خاوية من هنا ومن هنا ومن هنا. قال لك هذه خليها وهذه خليها وهذه خليها وها العبر اللي عاد تاخذه، ودرت له التنازل انا حيت كنت دايرة له التعرض. دابا انت قلتي لي خديجة ما خلاونيش نمشي نبني انا في داري في ارضي تما. دابا ما خلاونيش. ايه لا هو تيقول لك انا لا جيب لي في ذاك الارض اللي جاتك. وعاد تيقول دابا هو العبار ديالي ما خصوش يكون عا هكاك. قلنا العبرو كاملين، هو واخد 80 ناخذ انا كيما كياخذوا البنات، هو ولد يعبر لي كيما البنات، ما يخليش هادي الراس وهادي الراس وهادي الراس. اما الدار قلنا خلي الدار لامي ساكنة فيها. وعندي ودابا انت قلتي لي انا بغيت انا نمشي للدار وما بقاش خارجه ونبني دويره. ها هي دابا عندك تما البليصه الارض ديالك عطاوها لك فين تبني، علاش ما بغيتيش تمشي تبني؟ علاش داك فين انت شنو خدا هو وشنو خديت انا وشنو الارض؟ انت تقدك باش تبني دويره ديالك وتستري وتبقاي حدا امك وحدا خوتك صافي. وما عطاوني شيء كافي، مرة عطاوني هو واخد 80 وباقي 9 وانا عطاوني على 35. وهي هذاك حقك هو 40 40 ما كملوهاش. ايوا انت على 5 متر غادي ندابزو. ما بغاش يعطيني اخويا وسد عليا الباب ما خلينيش. لا دابا قال لك انا لا ما كاينش اللي يزولك الا بغيتي تبني. دابا انت الا بغيتي تمشي تبني سيري مرحبا بك في ارضك، الا ما خلاكش ولا شي حاجة ديك الساعة نعيطوا للسلطة المحلية. دابا هو التهامي راه معايا تيقول لي تجي دير داك الارض اللي جاتها في حقها توكل على الله تبني، ما كاينش اللي يزولها. ها هو قدامي تيقولها. العبر هو نعم التهامي. دكتور اشنو؟ الله يجازيك بخير. دابا هي هذاك العبر اللي كتقول هذا سيري البقعة ديالك راه رفضتها قالت لهم ما خصني ناخذو كان نعاودو الفراغ، بمعنى ان الدار اللي خديت انا خاصها تدخل معاه، وانا الدار اللي عندي محضر ديالها عندي ورقية عليها. لا دابا انت لا بنيتي صافي، دابا راكم بين الخوت، راه ما كاينش البراني. انت بنيتي دويره ديالك وخسرتي فيها فلوسك وجالس مع امك، خليك جالس قريب لامك. الله يجازيك بخير. دابا هي نعم انا دكتور. دابا هي عندها البقعة ديالها شحال فيها 35 ولا 40؟ هي هي راه عارفه شحال جاتها 40 اللي قالت لك هي ناقصه بجوج متر ولا 3 متر، اللي فرق علينا راه راجل اختي علينا كاملين بحال الوالد ديالنا، ولكن هما راهم رفضوا هذا الفراق، بمعنى انه تيقول خصنا نعاودوا الفراق. قلت لهم لا دابا ما غنعاودوش غير الفراق. واش دابا داك 35 ولا 40 موجودة؟ راه بلاصة لا تدوز فيها، راه بلاصة ما كاينش اللي غيهضر عليها. تما داك الشيء كتحفظ شوية تام، ياك ما كليتيها؟ ياك ما دزتي فيها داك الارض؟ دكتور. وكنت غادي ناكلهم ما يقول لهمش انا بحسن النية ندير لكم التنازل على 80 متر وندير لكم على الدار اللي فيها. صافي دابا البقعة ديالها مازال تما خاوية. مازال خاوية راه ما بغاتهاش، قالت خصها اكثر. دابا خلي ما بغاتهاش، دابا مازال خاوية تما. مازال خاوية هي وخوتها كاملين. يعني الا بغات تجي تبني تما في ارضها ما تقولهاش لا. تبني في المساحة اللي عطاها السيد اللي عبرنا. ودابا انت ماشي شغلك، انت خديتي 80 ارض ديالك، 80 متر ديالك وبنيتي دارك. دابا انت ماشي شغلك فين بغات تبني هي، خليها تبني، انت ما تمنعهاش. نعم دكتور. نعم. انا ما غير منعهاش. صافي خليها هي وخوتها. ولكن صافي تجي عند خوتها، ما عنديش مشكل انا. منا لخوتها. انا ما عنديش مشكل، غير اللي بغاو يفرقوا الولي. شوف دكتور. نعم. كاينه الوالدة وكاينه باقي الورثة الاخرين تيقولوا بان فرق الاخر، فرق السيد اللي من العائلة وما رضاوش هما بداك الفراق. قلنا لهم اسيدي ديروا خبير وتكون داك الشيء قانونيا، كل واحد ياخذ وقته باش ماشي غدا تقول له هذا الشيء ماشي هو هذاك. هذا هو اللي قلنا لهم جيبوا الخبير وفرقوا الامور القانونية باش كل واحد يبقى على خاطره. دابا المهم انت خديتي 80 متر بنيتي فيها دارك، انت بخير دابا؟ لا ماشي مشكل، انا ما عنديش مشكل، شوف غير مع الورثة ديالنا الاخرين. صافي هي تشوف مع خوتها الاخرين. voilà انا شوف غير مع الورثة الاخرين والله يسهل عليها، انا ما عنديش مشكل. الله يعاونك التهامي، تهلا في الوالدة. يلا الله يحفظك يا دكتور. الله يهنيك، شكرا. تهامي ما عنده مشكل الحمد لله. اليوم خديجة تمشي تبني دكتور، شنو خصها دير؟ تمشي تبني تاخذ الرخصة وتوكل على الله. توكل على الله، تمشي تبني في ارضها، بقى المشكل مع خوتها ماشي مع التهامي. وحتى 5 متر ما نظنش شي حاجة اللي كثيرة تخلق العداوة مع الاخوة. الله يسر لها الامور. امين يا الناس شوية يبداو يتنازلوا، شوية يبداو يتسامحوا شي شوية، راه دابا ساهل، شوية ديال التنازلات وشوية ديال الصبر.